هذا مركز اريج. أريج؟ حلب الجديدة. إيه؟ ما تضيع، بس افهمك النص انا عن تجربه. إيه؟ لو ماني مجرد تجربه شخصية بتعرفني ما بحكي ولا بسولف ومالي بهالقصص. ايش هي التجربة؟ معلم تجربه من اول جلسه بتلاقي افاده. والله؟ يعني بتحنجر دقنك على الليزر خلصين. خلينا ندخل. تفضل. يلا وصلنا؟ وصلنا يا اخي، هذا المركز رهيب. يعني انا بعطيك شيء ترجع لعندي. يا عيني عليك. يعني حبيت وحده سمينه بتنحفها. إيه؟ حبيتها بشعة بترجع بني ادمه، حط لها فيلر بوتوكس، شوية امور، شوية. لك يا عيني عليك، في هيك شيء بالعالم؟ لك احلى نوم. مو بس هيك يعني، حتى اذا حدا عمل وشم والله هداه وتابع عليه، يعني احدث اجهزة لازالة الوشومه والتاتو. تم احسن؟ ولك بس هدي، وين كريم توم اللي بالعادة بحطوه هون المراكز؟ قصدك الجل ستار؟ لك جل كريم توم ايش بحطوه هون بالعادة؟ بمركزنا ما بنحتاج جل ابدا. وقلم، قلم ليش ما في؟ ما في قلم، معنا مبرد. هو انت كنت عم تقول لي نادي ما خرجك وطلع كرشك. ما في كرش انا، هي بس لانه هيك بتغطي يعني. بس يعني ايش الوضع؟ للذكور والاناث. احدث جهاز تنحيف في حلب. في هيك شيء؟ معقول؟ في حلب تنحيف وليزر بس عندي. طب في تسمين؟ رح ايش بدك فيه؟ طبعا عن تجربه شخصية، انا لو ماني مجرب المركز ومستفاد ما بنصحكم فيه، وبتعرفوا انتم هذا الحديث، لانه بحبكم وانتم غاليين علي، واي حدا بيجي من طرف نور شلاش يعني حسم 20% مباشر. عنوان حلب جديدة، مقابيل قسم الاسعاف لمشفى الشهباء. ومشوا معي.